رجل يقول أحب التهجد وقيام الليل، هل يوجد دعاء يقوله المسلم إذا قام لذلك؟ وهل يوجد دعاء مخصوص يقوله المسلم في صلاة الليل؟ في الصحيحين أنه صلى الله عليه وسلم كان إذا قام من الليل يتهجد قال: اللهم لك الحمد أنت قيم السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد لك ملك السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد أنت نور السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد أنت الحق ووعدك الحق ولقاؤك حق وقولك حق والجنة حق والنار حق ومحمد حق والساعة حق، اللهم لك أسلمت وبك آمنت وعليك توكلت وإليك أنبت وبك خاصمت وإليك حاكمت، فاغفر لي ما قدمت وما أخرت وما أسررت وما أعلنت، أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت، ولا حول ولا قوة إلا بالله. أما الأدعية والأذكار في أثناء قيام الليل فكثيرة، والله أعلم.